دولة الرئيس إيلي الفرزلي عم بحضر غزل البنات. مصدر غزل بينحملوا. sorry مايا سليم بعدها عم تغني. ماما خوتة بنتي. تلميذ مثل دولة الرئيس بعصبك شو بتقولي له؟ عم بزعلني للو بقول له والله ما بقول له. أحلى جلسة مع طوني بارود، 3 9:30 المساء على LBCI وال LDC. جلستك ما بتتقاوم لا أنت ولا زوارك. Loving you.